كل ابن آدم خطاء. كل بني آدم نعم. وخير الخطائين التوابون. هذا الحديث حديث أنس رضي الله عنه، النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون، أخرجه الترمذي وأحمد وابن ماجه، وقد أعله الإمام أحمد. حديث من جهة السنة الحديثية لا يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن معناه صحيح. ليس هناك أحد معصوم من بني آدم إلا الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، عصمهم الله تعالى عن الكبائر. أما من عداهم فكلهم خطاء، تقع منهم المعصية ويقع منهم الذنب ويقع منهم الخطأ. وخير الخطائين التوابون، الله تعالى يحب التواب، والتواب صيغة مفاعلة تعني كثرة التوبة. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم كما عند الإمام أحمد أنه قال: ما من عبد يذنب ذنبا ثم يقوم ويتوضأ ويصلي ركعتين ويستغفر الله إلا غفر الله له. فهذا ينبغي أن يجعله المسلم مبدأ له في حياته، كلما وقع في معصية، أي معصية، يقوم يتوضأ ويصلي ركعتين ويستغفر الله. فالله تعالى يحب التوابين، يحب من يتوب إليه، من ينيب إليه. ولذلك يقول ربنا سبحانه: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك لهم جنات. فالله تعالى يحب من عبده أنه يرجع ويعترف بالذنب ويستغفر الله ويتوب إليه. فمن فعل ذلك وكثر منه ذلك فإنه يدخل في وصف التوابين، والتوابون يحبهم الله عز وجل، إن الله يحب التوابين.